دابا كاين البرد، كاين الشتاء، ياك؟ الرواح، الرضع والاطفال تروح لينا عنده السعله، تيكحب، ياك؟ اش خاصنا نديرو؟ واحد من احسن les sirops à fabriquer، نصاوبوه في الدار عندنا حنا، ساهل، فعال، ممتاز. اشنا هو؟ غناخذوا اللفت الابيض، غنحكوه، غندردرو سنيده فوق منه ونحطوه في البلاكار، نغطيه ونخليه واحد 2 ولا 3 سوايع. نفس الكمية ديال اللفت اللي عندنا ابيض غتعطينا ال sirop. نصفيه، نديرو في قرعه. ولدي الصغير نعطيه معلقه صغيرة على كل ساعة مكانه، وشوفوا ذاك النهار اللي في صدرو كله غيخرج. c'est aussi un expectorant، يخرج النخيمه وداك الشيء كامل وغيهدن لينا ديك السعله. هذاك اللفت اللي بقى لتحت لاش نلوحو؟ ناكلو، انا اللي كبير، ياك؟ غينفعنا بزاف د الحوايج.